اتصلت الريفكا، قلت له خويا ريفكا خلاص حطني هنا في لامادري وخلاص، خليني نخدم معاكم هنايا. قال لي ما قعدتش البلاصة ما كانش، كيف ندير لك؟ انا دمي طرايح، يعني من ذاك النهار حتى لدركا خاوتي راني ما خدمتش مع ريفكا ابدا، ما بديتش. على بالكم ماشي انا اللي نريبوندي على عفايس كيما هادوما، بصح كي تلحق للسمعه تاعي، كي تلحق للتربيه تاعي، كي تلحق للشرف ديالي، ما نقدرش. سمحوا لي خوتي، parce que انا انسان ما نعرفش ريفكا، نشوف ال live تاعو ريفكا نكرهو، نتلاقى بريفكا برا نسقلو في وجهو. كيفاش ريفكا يجيب انسان يقولوا نخدمك، ومن بعد كي يجي يقول له ما كاش بلاصه؟ تسمى هذا ريفكا رخيص. اقسم بالله يا خوتي عندي سمانه كنت في بيت ربي، والله يا خوتي غير شوف، ورحبنا به، قلنا له راهم معاك رجال، واش خصك رانا هنا، هكا حتبات تاكل تشرب ونخدموك. قلت له شوف، ما تعرفش تسربي، ما تعرفش طيب، تبدا plongeur عادي normal، سيد رجال يخدم، ومن بعد بالعقل بالعقل نديرو لك formation، بالك تولي cuisinier، بالك تولي serveur. واش répondé لي خوتي؟ انا ما نغسلش الماعن. قال لي حيرني. قلت له انا خدمت plongeur على بالك، قلت له هادو كاع راك تشوف فيهم لهنا خدموا des plongeurs، قلت له ما فيهاش عيب تغسل الماعن normal، تخدم plongeur، من بعد بالعقل بالعقل دير formation تاعك تولي cuisinier تولي serveur. واش يقول لي؟ نخدم réceptionniste. قال لي نخدم في الاستقبال. انا قلت له خويا العزيز شوف راك صغير راح نسعفك. قال لي عندي بزاف مش دارنا. قلت له ماشي مشكل، دوك انا نبعتك تشوف داركم. ديتو المطار، راح شاف دارهم 5 ايام، عاود ولا حطيته في l'hôtel، بات الليله تاعو. غدوه من داك قلت له bon دوكا روح تبات مع الخدامين. واش يقول لي؟ انا ما نباتش مع الخدامين. قال لي انا نبات وحدي. قلت له خويا العزيز الله يهديك، قلت له شوف ريح مع الخدامين قيس ما نشوفوا لك دار تكون فيها وحدك، ومن بعد بالعقل بالعقل نلقاو لك خدمه اللي انت توالمك، خدمه اللي حبيتها انت يا سيدي، هاي واش حبيت نلقاو لك. 15 يوم مع الخدامين، جبنا له الدار. ملي جاب الدار مسكها بعث لي message، جبنا له الدار، خرج live واش يقول لهم؟ ريفكا قال لي ما نخدمكش. مور هادشي كاع درت به publicité ال restaurant تاعك، ومن بعد قلت له ما عندناش بلاصه سمح لنا. لاش تخدموا waiter؟ waiter يمسح طوابل وما تقولوش روح سمح لنا ما كاش بلاصه. لعبت به يا سيدي، خلصوا على la publicité اللي دارها لك، درت به publicité لل restaurant تاعك. السلام عليكم خاوتنا وتحية رجاله وتحية الزعامة. يا خاوتنا حنا نهضروا برك ونطحوا واحد الامر، واحد ال sujet راهو يدور. هذاك خونا تاع ورقل هذاك اللي قال لهم دفعت CV وما خدمتش. تحب تبان انت ركبت الموجه بالزوالي، قلت لهم بلي جبتو يخدم عندي وكذايا، غير جاي يخدم عندك طب فط رميت له الماء. والله اسمح لي شريك، انت vrai ما درناش و vrai مقطع و vrai فيك الصفات كاع، انت مقطع، انت مقطع pro.